مساء الخير أعزائي المشاهدين. النهاردة حضرنا عرض مسرحي فظيع، عرض مسرحي باسم مسرحية حلمي ونصيبي، المركز الثقافي العربي الأفريقي الدولي للسلام بين الشعوب. وكانت بداية تفعيل الأنشطة الثقافية في محافظة البحر الأحمر تحت رعاية السيد اللواء المحافظ عمرو حنفي. ودلوقتي هيكون معانا الفنان القدير الأستاذ علاء زينهو. ايه الهدف من المسرحية وايه الإبداع اللي احنا شفناه ده كله؟ والله هي دي بداية خطوات بنخطوها إن شاء الله في إن احنا نعمل مسرح جد يخاطب عقول الشباب، ودي أول رسالة بنقولها عن طريق المسرح. عموما مفيش أدلة ضدي. الشرطة في ايدك دي مش دليل برضه؟ عموما كل حاجة متصورة صورة. العسكري إذا مفيش عسكري الحمد لله. قبض عليه. لينا هدف موجود إن شاء الله بنسعى وراه، اللي هو مشاركة نزول الهمم معانا في المسرح، وبنوجه رسالة من خلالهم ومن خلالنا للشباب اللي طالع، بنقول له لا ما تخضعش لأي ضغوط، أي حاجات سلبيات مالكش دعوة بيها. فإن شاء الله خطواتنا يعني بدأت، احنا سعينا من 4-5 أشهر والأستاذ علي تبنى الفكرة، والحمد لله النهارده بدأت أول يعني بكورة تحقيقها يعني إن شاء الله. مخرج المسرحية القاتلة، ونسمع بقى كلمة حضرتك وايه البهجة اللي احنا شفناها والجمال ده كله. اولا اهلا وسهلا بيكم وبرحب بيكم. ده دورنا تجاه محافظه البحر الاحمر، ان احنا نشوف مناطق الابداع فين ونرجع العمليه الثقافيه تاني للمحافظه الجميله، محافظتنا محافظه البحر الاحمر. وده من خلال المركز العربي الافريقي الدولي للسلام بين الشعوب، شرفت بتولي ادارته في البحر الاحمر، ودي باكورة اعمال المركز. وان شاء الله احنا في خطة شهرية تحت رعاية اللواء عمرو حنفي محافظ البحر الاحمر، ان احنا نعيد رونق الانشطة الفنية والثقافية لمحافظة البحر الاحمر، وباذن الله اللي جاي احسن. اهلا بيكي، انا جوزيف نسيم، اساسا مهندس ديكور. عملت مع كبير الاساتذه في الاخراج الاستاذ حسن عبد السلام، مع محمود الألفي، مع السيد راضي، مع دكتور عوض. عملت اعمال كتيره واسست فرقه 2040 للمسرح والسينما، وقدمت فوق ال 30 مسرحيه، ودي تعتبر ال 32 مسرحيه. اهلا بيك. ازاي؟ ايه رأيك في المسرحية؟ والله هي مسرحيه على قد ما انها بسيطه، انما بتحمل فكره كويسه، فكره انتماء للوطن، فكره ان عدم الخيانه بتبين قد ايه العين الساهره بتاعه الشرطه المصريه، وقد ايه الامن والامان موجود في مصر، وبالذات ان احنا في بلد سياحيه. ايه اللي انتوا حبيتوا تطلعوه للناس من العرض الجميل واللي هو حلمي ونصيبي فيه رساله بالزبط. رساله حلوه كده، والحمد لله يا رب تكون وصلت. انتوا تقدروا تقولوا بقى جمهور الغردقه يقدروا احنا وصلنا لهم ولا لا، بس انا شايف ابتسامه، شايف استقبال كويس من الناس اللي هم المخرج المنفذ للمسرحيه. اهلا وسهلا بحضرتك. كلمني بقى عن الفكره الجميله الرائعه اللي احنا كنا بنتفرج عليها. هي والله يعني هي فكرة بسيطة، احنا قلنا نوصل حاجة للشباب اليومين دول، ان هم ما يستخدموش النت بطريقة خاطئة، لان طبعا النت فيه اضرار كتير. فقلنا نوصل حاجة بطريقة سلسة وحلوة، ان هم يقدروا يتعاملوا بيها على حب مصر وحب الوطن وحبهم للحياة عامة، يبقى في امل في كل حاجة. دايما متجمعين، ايد واحدة محدش يفرقنا، ايد واحدة محدش يفرقنا.